انت تحبيني؟ هاي. راح احكي لك اليوم قصة ماشا والدب، okay؟ هاي. ماشا بنية روسية. هاي. هاي قصة حقيقية ترى، okay؟ بس ركز وياي، ركز. ماشا بنية روسية. هاي. راحت للسيرك. هاي. شافت اكو قرد ماكو. ماكو. ايه، فمن بدون علم ابوها راحت تتمشى للباب الخلفي، فتحت الباب كان يشوفها دب. هو. اي، واكلها. هذا. اي، اكلها الدب. أنا. اي، اكلها، ام راحت ماتت. لا، ماتت أقول لا. شنو افتهمتي من هاي القصة؟ أي. اللي افتهمتيه لازم ما تروحين بدون علم ابوك. أي. ليش؟ لان ياكلوك. تاتوش. اي، ياكلوك. شلون ياكلوك؟ ماكو ماكو. هي هسه ماكو بس.